بعض الناس كل ما اشتريتهم باعوك، كل ما قربت منهم أبعدوك، وكل ما راعيت إحساسهم جرحوك، كل ما أعليت من شانهم احتقروك، وكل ما احترمتهم استصغروك وذلوك. هالناس ما راح يعرفوا قيمتك إلا إذا خسروك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على مولانا ونبينا وشفيعنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. تحية مسائية عاطرة من أختكم في الله أم هيثم لكل وحدة وصلها الفيديو تاعي وين ما كانت. نقول لكم تحياتي الأخوية والقلبية المليئة بالدفء والحنان والحب لكم يا صحاباتي يا خواتاتي، أحبكن في الله. متشرفة بحضوركم معايا بتجمعنا في هذا الفضاء، فضاء تاع القناة هذه اللي رب العالمين هو اللي سخره لنا باه نتلاقاو مع بعضنا. كما راكم تشوفوا يا البنات جيتكم بروتين عفوي بسيط دون أي تصنع كأي أسرة جزائرية، روتين مسائي بعد صلاة العصر. كما كنتوا تشوفوا أول حاجة بديتها هي الكسرة خميرة، درتها بيدي ما درتش ال pétrin. كانوا عندي هاد الدجاجات هادو الصغار يا البنات نشريهم باه نروطيوهم، ديما يعني نلحق تاع ربي نشريهم، ساعات نشارككم مقتطفات هكا، ساعات اخرين ننسى ولا ما نتولهش. اليوم قلت والله غير نعتم البنات اللي لقاهم في طريقهم même هما يشريوهم. كي شراهم الزوج تاعي كانوا شوية مكونجلين يا البنات، مش مكونجلين 100%، بصح تبالي الفريكو تاع الجزار هذا بارد بزاف، لقيتهم شوية مدايرين، خليتهم يطلقوا رواحهم ومن بعد نشوطهم معاكم. كان عندي العرار نتاع القشير بنات، déjà راني طبقت la vague الاولى وخليت هذه la vague الثانية، جيت هنايا وطبقتها، خليت الكسرة تاعي اي تخمر. وكنت صباح درت عندي بقاولي شوية طراف تاع الدماغ، كنت تاع البوزلوف درتهم في البرمة لحقت ربي ونقصت عليهم النار، حطيتهم في الطابونه، خرجتهم للبالكو وخليتهم يتكتكوا باش العشية نلقاهم واجدين. هنايا ما ننساش نقدم تحية لكل مشتركة راهي تشوف فيا، سواء قديمة ولا جديدة، نقول لكم كامل نبغيكم ونموت عليكم، وان شاء الله ربي يدوم المحبة ما بيناتنا. ما تنسونيش بال j'aime يا صحاباتي، ال j'aime باه تعم الفائدة للناس، وهكا الفيديو يتبارطاجا لاكبر عدد ممكن. ان شاء الله ربي يجعله في ميزانكم وفي ميزان حسناتي ان شاء الله يا رب العالمين. نتقاسموا الاجر في الدنيا هذه. شوفوا يا البنات والله العظيم قداه وحده تخلي لي في التعليق تقول لي يا ام هيثم راني كل ما نشوف les vidéos تاعك تعطينا طاقة ايجابية، وكما نقولوا نديروا ال courage منك ونوضوا نخدموا. انا ثاني هزيت عليكم قداه حاجة، استفدت من معلومات من نصائح. المهم رانا مكملين لبعضنا، ربي دار هذه القناة سخرها لينا كامل. ان شاء الله تكبر القناة تاعنا اكثر واكثر ويوصل الفيديو تاعي لابعد نقطة في هذا الوطن وفي هذا الكون. قلت لكم يا البنات جبت القش طبقته، القش الكبير والخشين طبقته، هذا اللي بقى كاركي قلت خليه ندير مقتطفات مع صحاباتي يقولوا لي واش راكم دايرين فيها السمانه هذه. شوفوا يا البنات سبحان الله، déjà رانا في فيفري، déjà رانا في ال week-end، déjà رانا في le 8 فيفري. شوفوا الايامات يجري، صح نهار طوال تقدري تخدمي فيه وكل شيء، بصح الايامات يجري وهذا كل راه رايح من عمرنا. ان شاء الله ربي يثبتنا في طاعته، هذا ما كان، والتالي الدنيا نعيشوها بالمليحه ولا بالمرة، لياماتهم يمشيو سبحان الله. كنا في نهار الحد نهضروا على الفروض، اليوم رانا في نهاية الاسبوع، ان شاء الله ربي يقدرنا كامل يا رب العالمين. كانت وحده يا البنات خلت لي واحد التعليق في الخاص لحقت ربي في الفيسبوك، قالت لي يا ام هيثم شوفي الحكاية تاعي هاي كيفاه هاي كيفاه، يعني ما قالتليش احكيها، بصح انايا الموضوع نقول لكم عجبني اتيراني، قلت اليوم نتقاسموا انا والبنات. قالت لك من التعب ومن المرض وصلت للطلاق، وسلفتي ربي يهديها هي وعزوجتي وزوجي عيطوا لي غير يا الخايبة يا الفنيانه، ذرعيك مكسرين، تاجتكم يديروا في هذيك ويديروا في هذيك، وانت يا سيبتي في دارك وفي ابنك وفي زوجك. الاخت اللي معنا هذه البنات قالت لي انا كان عندي النقص تاع ال vitamine D وما كانتش على بالها بروحها. قالت لي من الفراش ما نوضش، قالت لي نخدم حاجة ونرجع لبلاصتي، ديما عيانه ديما فشلانه ديما عندها les vertiges يعني تدوخ. المهم قالت لك مانيش لاباس خلاص، والمعايره ديما كاينه. قالت لك حتى لواحد النهار كان عندي retard، قالت لك حسبت روحي راني enceinte. l'essentiel بدات دير في les analyses منا لقات عندها قصور في الغدة الدرقية ونقص ال vitamine D. شوفوا يا البنات، هذاك الشيء اللي تروحوا تشريوه لبسه تشريوه تعاودوا، ولا مكياج، ولا مثلا فرش للدار، ولا الماعن، التو الساعة بصحتكم. تشوفي روحك يا صاحبتي ما كيش normal، لمي بال10,000 بال20,000 بال1000 بال2000 فرنك، لمي حق les analyses وروحي يا اختي ال polyclinique يعني l'AMG ولا للسبيطار، ديري consultation يعني ديري فحص وديري les analyses تاعك، شوفي واش بيك، ما تخليش روحك. الاخت هذه قالت لك حياتي ولات مرار، غير المعايره تاع سلفتي وراجلي بزايد. قالت لك عزوجتي يعني مش ديما الحق تاع ربي، قالت لك ساعات يعني تلوح لي الهضرة هكا. قالت لك بصح الهضرة اللي ضرتني بزاف هي تاع الزوج تاعها وتاع سلفتها. نقول لهم ربي يهديكم، لاش تات المراة هذه ما دارتش les analyses وما على بالهاش بروحها واش بها. يعني الانسان هذا ما تسعفوش، الانسان لازم ديما يكون كي الروبو ينوض يخدم وخلاص. حتى الروبوات والله غير يفزدونا. شوفوا يا البنات الكسرة تاعي فزدها لي الفار. شوفوا يا البنات هنايا تعرفوا حكمها لي باري قد شحالي فزدت لي، عييت نطيبها. انا نهار الاول خلعت، جا باباه يقول لي فزدها لك الفار، انا حسبت كشما دخل الفار من البالكو ولا هيا لقيت فيها الصباع صغار، عرفتهم بلي تاع عبد الباري. المهم طابت كسرتي جات حميمره ما شاء الله. انا ما نشتيهاش هذيك الطل تكون حمرة بزاف، نشتيها هكا بال doré تجي هكا صفرة خير ما تجي محروقة بزاف يا البنات، هكا تجي صفرة ما شاء الله. وانا الكسرة تاعي نشتي نرققها ما نبغيهاش خشينه، خاطش انا نحي لها البابا وما عندها حتى نفع كي تكون الكسرة تاعكم خشينه. شوفوا يا البنات جات ما شاء الله. قلت لكم يعني والغده الدرقية كي يكون فيها قصور يعني ناقصه خامله كما نقولوا ولا ناشطة، خاطش انا شفت كاين ال cas اللي نعرفهم هكا ناس عندهم الخامله، وانايا في واحد من الكروش تاعي البنات كي كنت enceinte حكمتني الغدة الناشطه. شوفوا يا البنات دير تسارع في النبضات تاع القلب، الفشله، الدوخه، ما تبغيش تاكلي، كارهه، ال moral هابط، اكرمكم الله، الاسهال، la diarrhée، الشعر يطيح، la faiblesse، ديما فشلانه، ديما مديقوتيا. ونقص ال vitamine D الثاني حتى هو راه يلعب على النفسية. مالا انا ننصحكم لله في سبيل الله ساعة ساعة يا البنات ديروا les analyses، surtout حنايا المسلمين وهنا شمال افريقيا رانا ما نتعرضوش بزاف للشمس، كوننا مسلمين رانا متحجبين، même تروحي للبحر même تخرجي مثلا هكا للدوار لبرا، ديما حنا ساطرين رواحنا، والشمس لازم تقيس المفاصل من الركبة وهبطي حتى للرجلين، ومن المرفقين يعني ال coude هنا للذراع وهبطي حتى اليدين، مليح هذوما البلايص اللي تقيسهم الشمس. مالا يا البنات انا علاه تشوفوني نشري les vitamines ما نخليش على روحي، خاطر ماش انا كانت ثاني عندي expérience في هاد les maladies. الانسان كي يحس روحو فشلان اول حاجة ديريها يا صاحبتي اشري ال vitamine C، بداي به هو الاول. ثاني ال manque تاع المغنيسيوم ديما ثاني نشريه، خاطر شوفوا نقول لكم انا من تعب بزاف يولي يطير عليا النوم. شكون اللي كيما انايا البنات؟ مثلا لو كان نخرج ولا نهرج هكا بزاف في الدار ولا نقول لكم نعيا نرقد نحكم بلاصتي نتقلب وما يجينيش النوم. هذو les vitamines الضروريين للنساء، surtout مثلا هذوك تاع فقر الدم يا البنات. المهم قدان فيتامين مليح، بصح ما كانش الانسان كيما يدير les analyses تاعو يعرف ال corps تاعو واش خصو واش ما خصوش. على بالكم تقارب الولادات والام ثاني ديما كيما تعرفوا الهرمونات تاعنا ينقصوا يتبدلوا الحالة النفسية. المهم المراة زي ما هيش كيما الراجل، وحنا كلنا على بالنا برواحنا. لازم يا البنات تتهلاو في رواحكم، ماشي مثلا تشريهم غير ماكله ولا غير مكياج ولا تشري الفراش ولا هو صح الحاجة اللي تشريها راهي زايدة فيك، وغير تشري مثلا غير مغرف ولا صحن هكا ال moral يطلع. بصح حتى ال corps تاعكم اتهلاو فيه يا البنات. شوفوا ناخذ العبرة من هذه صاحبتنا، كانت مريضه وما كانتش على بالها بروحها حتى ندار لها السبه هذه. رب العالمين حسبت روحها enceinte. Enceinte. كي دارت les analyses لقات بلي عندها النقص تاع ال vitamine D، ورانا presque كلها عانينا منه لفترة ما. المهم هذه عبرة برك ونصيحة، يعني هي كما نقولوا فرغت قلبها عندي. تحياتي لك يا صاحبتي، كما ديما نقول لكم، دون ذكر اسماء نخليوها هكا في ستر الله. الانسان دار فيا confiance وحكى معايا حاذقة الخاطر، حنا نهزوا العبرة برك، ما عنده ما نديروا بالاسامي تاع العباد. المهم الدجاجات تاعي شوطتهم كما كنتوا تشوفوا، غسلتهم قدان غسله، شاركتكم غير بمقتطفات فرات. هنايا كما راكم تشوفوا، مع الليل خلاص، كي دخل الزوج الكريم جاب هذا المشتريات في يده، وكنت نتفرج في الفيلم ولا المسلسل تاع سيدنا يوسف عليه السلام. ثاني عندي موضوع تاع الغيرة يا البنات والحسد. الإنسان في دارو كل واحد كيف راهو عايش، وتلقاي واحد راهو حاسب لك حساب. هذه ثاني خلاتها لي أخت لحقتها ربي في تيك توك، تحياتي ليك لك راكي تشوفي فيا، يعني هي تبعني في تيك توك، هنا في اليوتيوب الله أعلم. قالت لي عايشة مع مرت سلفي عندها هذيك الغيرة المرضية. شوفي نقول لك يا صاحبتي، أني درت لك بالذمة القصة تاع سيدنا يوسف عليه السلام، خاوته من باباه وشوفي ما حملوش وغيره منه وكفاه كادولو. هذا يعني راهي في قصة من الأنبياء يعني وخاوة الأنبياء. شوفي كيفاه صرالو سيدنا يوسف عليه السلام، ما كانش اللي ما يعرفش القصة تاعو وما كانش اللي ما تأثرش بها. أنا بابا ربي يرحمه كان يقراها لما من المصحف، ونقول لكم حتى داروها فيلم، مسلسل قصدي، وشافتها في تلفزيون وتقول لنا نشوف باباكم ربي يرحمه كيفاه كان يحكيها لي. احتسبي أمرك لله، الصماطة يا صاحبتي، العبد الصامت يغلب العبد القبيح، ما تمرضيش روحك بها نهائيا. وين تروحي تلقاي الموضوع تاع الغيرة، في الخدمة، في الدار، في أي مجال كاين عبد ما يحملش. واش راح ديري؟ صمتيها واحتسبي أمرك لربي كما قلت لك، ما تعيشي لهاش، تجاهليها، خليها ديك القافلة تسير والكلاب تعوي. ربي يسهل عليها. انت خدمي بأصلك، كوني متربية، كوني واعية، ما تعبريهاش نهائيا لا بالإيجابي ولا بالسلبي، خليها هي وعقليتها، خليها هي وكاركترها. نقول لك تغير نهار نهارين، تعاند نهار نهارين، كي تشوفك ما عشتي لهاش هي بعد تبرد. كما ثاني يقول المثل، الناس تاع بكري ما خلاو ما قالوا في الأمثلة، يقول لك النار لما لقات ما تاكل تاكل بعضها. هذا هي النصيحة تاعي يا أختي، حطيها في الثقيل، صمتيها، ما تعيشي لهاش نهائيا، عيشي لروحك لدارك لوليداتك وتكوني بيا بإذن الله تعالى. هذو بعض المشتريات قلت لكم اللي جابهم الزوج تاعي في الليل، وكنت نديره الفيلم تاع سيدنا يوسف عليه السلام، درت ثاني فيها بول كبير نتاع الزنجبيل، حكمت بلاصتي بيه. وهنايا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى لكم غير الخير من كل قلبي، وربي راهو عالم. البنات ندعيو لبعضنا في هاد العواشر، على بالك الإنسان كي يدعي لأخوه المسلم عنده أجر خير ما يدعي لنفسه. مالا نتبادلوا الدعاء يا البنات، كل وحدة تخلي لي في التعليق اسمها، صافي دير أم فلانة ولا أم فلان، أنا راح ندعي لكم بإذن الله تعالى باش نربح الأجر، وانتم ثاني ادعيوا ليها كان تقسموا الأجر ويكون عندنا بدل الأجر أجرين بإذن المولى عز وجل. أحبكن في الله، ما تنسونيش ب les commentaires وبال j'aime، وإلى.